ان شاء الله زينة، ان شاء الله مرتاحة. الحمد لله. الله عمو الله يخليك الله يسلمك، تعرف الحمد لله يعني احنا قاضيها من شغل لشغل، بس الحمد لله ما اشياء ما اشياء ما اشياء. الله يكون بعونك. الله يسلمك. الله يكون بعونك. زين بنيتي، انت شنو شغلك؟ يعني موظفة ملاك، عقد، اجور يومية، فهميني. ايش لك بها يا ابي؟ الله وكيلك انا ليش لحد الان ما متزوجة؟ غير انتظر الملاك وياي 10 كتب تكريم ما ادري شكر. هاش لك بها؟ شلون كلام؟ شلون كلام يا ابي؟ تهينا انت هيك. عافية عليك عمي، عافية عليك. انت مرتبه امورك بالواسطات. زين عمي، انت شنو بيتكم ملك لو ايجار؟ عيب عمو، شنو الحكي ترى تدفيني؟ احنا بيتنا ركن على شرعين، اصلا ندق الباب ما تسمع صوت الابره. الله وكيلك. ها الله يزيدكم عمو، الله يزيدكم. زين اقول لك عمي، انت شنو شايف العريس؟ شوف عمو، شوف اقول لك، انا مرة شفت لابنك الله يحفظه الحلو، اجى على دكان ابو حليم جيرانكم بده يشتري من عنده، وانا عجبتني اخلاقه، اخلاق اخلاق ما شاء الله وجمال، يعني عينه ما شاء الله بيقدح. اي والله هيك اقول لك يا عمو صراحة. اي والله خطيه، من الجامعة للبيت ومن البيت للجامعة. اقول لك عمو ترى انت هواية طولتها، دخلينا نشوف الولد عن كثب، كثب له صاص. لطيفة لطيفة تحشيش. تعالي تغدغيني. اقول لك عمو شوف، ترى ذني كلهم طاقات جوايا، الله وكيلك. تعرف بيك عمو؟ شو سويتيها صدق لا شقاويات؟ لا هاي شلون راح تعيشون حياتكم اذا صارت القسمة؟ ايش بيك يا ابني؟ ايش بيك دا شقاويات؟ حلاقيم ابني ابني لو فلش. ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظه ما شاء الله لك وعليه. صدقه الله وعطول، صدقه الله ايش قد حلو. عيني ما يرفعها، ايش قد مؤدب طالع علي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عمي. اقول لك عمي، انا بنيه عندي ال business is business، ايش قد مش قد؟ شنو عمي ايش قد مش قد؟ هي ريال وبرشلونة؟ برشلونة شنو، حاضر غايب ايش قد؟ والله يا بنيتي يا هنوده، أنا بالنسبة لي يعني أدور وجوه ما أدور فلوس، بس هاي إليس 10 ب10. 10 ب10 ايش عندي؟ أقول لك ترى ذولاك الولد والله تارسين الدنيا الله وكيلك، بس غير أنا هذا الولد الحلو بعد عجبني. بعدين أنت ايش دعوة هالنحوسية هاي؟ تشوفني بعدني cutie وبداية حياتي، فضها سهلها. تدللي ابشري، ولا هو مكلفني 12، بس هاي إليس 6 ب8، والولد كسر فلين وباب اول فنلندي ومكفول من الدعاميه للدعاميه، وانا الله وكيلك الي بالدرزن سنت واحد، واذا ما عندك خليها علينا. ليش لا؟ انا هم شوي اخذ لي فقره بالسوق واجيك، ادري وين قاعدين، معرض النهضة لو محل مال الموبايلات، لك هذا شلون كلام؟ عمي بصراحة جنابك الكريم وهذا الجمال وهاي اللطافه قبع واخذي. 5 ب5. ها هي عمي، نقرا صوت الفاتحة. آمين يا رب العالمين. بالرفاه والبنين بنيتي. الله يخليك. ان شاء الله شايفين كل السعادة الابدية. يسلمك يسلمك ان شاء الله. الله يحفظكم ويسعدكم ان شاء الله. الله يخليك، ان شاء الله احنا نلتقي على يوم المهار. ان شاء الله. لك فديتنا الحين مضويني ومنورني روعه نور. بس هاي ضحكه لك فديتنا القفص الذهبي. اقول لك عمو، بس سؤال، شفت شوي تعلس يعني خو ماكو شيء؟ لا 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 عمو، انا هاي ولاديه، هو مكفول من دعامي للدعاميه، ما لك علاقة بي، مو راسه مو راسه. يعني حلو ما يمتمت. هاي لك فديته نصي الاخر، الكبد مالتي مضويني.